مساء الخير، وش حالكم؟ وش راكم اولادتي؟ وش راكم شوية؟ ان شاء الله نلقاكم لاباس ونلقاكم بصحة جديدة ان شاء الله. ما غير من دون الصحة ما كان حتى حاجة في الدنيا هذه يا ولادتي. اطلبوا الصحة والهنا خير من كل شيء. راني جبت لكم وصفه هذه تاع اللحم مغموم بالبطاطا وان شاء الله يعجبكم. ها هي كي ونديروا الزيت، على بالي كنت تعرفوا طيبوها. نشارك مع وليداتي، عندي بزاف ما شاركتش معاكم. ربي يحفظكم وربي ينور اموركم ان شاء الله. ها هو كي اللحم يسخن الساعة. ها سخن الزيت اولادتي، نديرو معاكم هذا التشكشوكه هذه تاع اللحم مغموم. انا شاركت معكم قدام خطره قدام حاجة درتها، درتو زي وهذا زي، هذا الثوم. ها هي كي حطها البصله والثوم، وها نديرو ها اللحم. ما حضرت معاكم، ما درت معاكم تسنى العيد، ما درت والو، ظروف كنت مريضه عليها ما شاركتش معاكم. انا راح نشارك معاكم اللحم تاع العيد. ها هما كي، وها هو الدواوات، فلفل الاحمر، كزبر، ملح، فلفل حار، شوي كمون. الكمون هو يضرب دور في اللحم. ها هما كي نخلطوه. ها هو كي نخلطوه مليح مع البصله ومع الثوم وشوي دواوات، يتقلاو شوية مع بعضاهم. وان شاء الله يعجبكم وربي يحفظكم. واللي تاع الباك كل داو ربي ان شاء الله يكمل فرحتكم. والعقوبة ان شاء الله اللي ما داوش العقوبة العام الجاي كل تعطيلها فيها خير بنياتي. وربي ينور حياتكم وينور اموركم ان شاء الله. واللي يتمنى اي حاجة في قلبه ربي يحققها له. واللي ما عندهاش الضنايا ربي يرزقها بالضنايا ان شاء الله، ويعمر حجرها ويرزقها بالذريه الصالحة. ما يحوس والو واحد في الدنيا هذه يا ولادتي، يحوز الصحة والهنا والذرية الصالحة. هذا ما نطلبه من رب العالمين، كيما نتمناو لينا نتمناو لوليدات الناس الكل. ها هما كي يدخلوا مع الدوابات مليح. والله عييت منين نخش نقول دوك نبدا كل يوم، نبدا كل يوم، والله غير عييت اولادتي نخش. نديرو قطرة ماء مع هذاك البصله هكا هكا. ها هما كي الطماطم والفلفل هذول يعطيو بنه مع الثوم. ها هما كي نخلطوهم مليح هكا ونخليهم يتقلاو، ومن بعد ان شاء الله احنا نتلاقاو ولاتي. هكا نحطوها. ها نديرو هاد الدبشه اللي درتها معاكم، هذه الدبشه كي ما تكونش نضربو تاع ال congélateur. ها هي كي نحطوها لهنا باش يجي مليح، دوك تذوب تطلق على اللحم كل. ها هي كي مليحة، يقول لك مليحة اي حاجة تكوني تخدمها المراة. ها ما كانش ال congé، ما كانش لهنا الدبشه طول قدامنا، ما كانش ضربنا ما لقيناش. مالا واحد يخدم ويدير في ال congélateur، ال congélateur هو اللي يمنع كل شيء. وان شاء الله تعجبكم ولاتي الفيديو تاع اللي شاركتها معاك وشاركت معاكم. وربي يحفظكم وان شاء الله. واللي مريض ربي يشافيه، واللي يتمنى حاجة في قلبه ربي يحققها له، اللي عنده ظروف تاع مشاكل ولا هم ربي يوسعها عليه. هذا ما نطلبه من عند رب العالمين. وان شاء الله من بعد احنا نتلاقى. ها هي كي الدبشه هذيك تلقط على بعضاها. ها هي كي هكا نمرقوها. ونديروها في نار veilleuse وخليها تطيب في عقلها هكا. غطى برك اللحم. زايد بطاطا قصيتها راح نقليها، اللحم طاب ودرك راح نقليو معاكم شوي بطاطا. درنا شوي ملح وشوي كمون، ها ونقليوها معاكم. ها هي كي نقليو البطاطا. ان شاء الله نتلاقاو معاكم في الصحن التقديم. ها عشانا خفيف ان شاء الله يعجبكم. اللحم مغموم هذا، والبطاطا قليناها دورناها في بلاصة الدبشه ما كانش، زينا الفلفل هذا. ربي يزين ايامكم ويزين سعد وليداتكم وبنياتكم ان شاء الله، واللي عنده حاجة ان شاء الله ربي ان شاء الله يحققها له، واللي يخشوا جدد مرحبا بكم ان شاء الله في قناتنا، واللي قدمها احبابنا وولادنا ان شاء الله، وولاد كل امه محمد ربي يحفظكم وينور حياتكم ان شاء الله ويهنيكم ان شاء الله. العقوبة ان شاء الله عييت نقدم الفيديو بناتي، بربي ان شاء الله هالايام اني نحاول ترى ندير لكم هكا ساعة ماكله، ساعة خبز، ساعة كل حاجة ننوع لكم، وتقبلوا منكم نصيره ان شاء الله يعجبكم حوايجنا. وديروا هذا اللحم هذا كما درتو ما شاء الله بنين. دوك نجيب الفرشيطه تشوفوها زبدة تسويت، هاو زبدة طاب زبدة، ها منين ها هكاك. نجيب فرشيطه اخرى، ها ندير بيدي برك هذاك، ها طاب زبدة، ها ولاتي، ها طاب وحده، هاني نحيت العظم، ها زبدة. ان شاء الله يعجبكم، ومع السلامة، ربي يهنيكم ان شاء الله. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب، شكرا يا رب.